ازيكم يا اصحابي، اهلا بيكم في عالمنا. جوه كل فيلم حكايه، وعالمنا مليان حكايات كتير، وحكايتنا النهارده مليانه مغامرات، فاسرحوا معانا بخيالكم في عالم الكرتون. وعلوا الصوت بس قبل ما تتفرجوا ما تنسوش تدعمونا بلايك وكومنتات وسبسكرايب وتفعلوا الجرس. احداث فيلمنا بتبتدي بان في عربيه ماشيه في الطريق السريع وسط الغابات والاشجار، والعربيه كان جواها شاب مراهق اسمه جون كان راكب مع عمه واخته العربيه، وبيقول لصديقه في التليفون صديقه براد ان باباه ومامته راحوا رحله لاوروبا وبعتوه هو واخته لعمه في الاسكا، وان الشبكه ما بتكونش موجوده وبتروح، وبينتهي الحوار بينه وبين صديقه براد. وبعدها جون بيقول لعمه مش هتفرق احنا رايحين فين بالظبط، وان عمه بيقول له ان معايا ليك هديه هتبهرك. وقتها اخته انبهرت بيه جدا لانها عاشقه للقرايه في كتب الحيوان وفصائله، وبنشوفه وعمه بيجري باقصى سرعه جوه الغابه علشان يوصلوا. ولما وصلوا شفنا الين اخت جون وهي بتتكلم مع عمها وبتحكي له عن صاحبتها ناتالي انها وقعت وفقدت درسين من دروسها، وان كان واقف جون بيلعب في موبايله وعمه قال له انت متاكد انك مش عايز تيجي معانا؟ هنا جون قال له لا ماليش في رحلات استكشاف الاموات بتاعتكم دي، فقال له خلاص لو حبيت تيجي امشي على الطريق هتلاقينا. بنشوف جون وهو واقف في الغابه وفجاه سمع صوت، الا انه اتفاجئ بان في طير بيكلمه وبيقول له انه مش متضايق من الكلام اللي سمعه عن اسلافه، وبيقول له ان الدرس اللي معاك ده هيفتح لنا باب مغامرات جديد وهيفتح لنا ماضي قديم، وطلب منه انه يمسك الدرس. وقتها جون كان قلقان وقال له الطير ما تخافش مش هيعضك، وجون مسك الدرس واول ما مسكه لقى الطير اتغير، ومن هنا عرفنا ان المغامره ابتدت. قال له ركز معايا، قبل 70 سنة في نهاية عصر الزواحف كان في طير اسمه أليكس واللي هو أنا، وده كان نوع من الطيور الآكلة للحشرات، وفهموا بمعنى صح إني طير فريد من نوعي. وقال له إن الحكاية اللي هحكيها لك دي تخص صديق ليا، وهي حكاية مليانة مغامرات وحكايات. وهنا بيوري له نوع من السحالي ودي سحلية اسمها باكي راينو، وهي من الفصيلة الآكلة للأعشاب، وبيعرفوا على ابنها باتشي، وبيقول له إن باتشي كان الأضعف في إخواته من حيث القوة. بعدها بنشوف تردون وده يعني مفترس وهو من الفصيلة الآكلة للحيوانات والنباتات، فبيروح تردون وبيخطف باتشي، بس بيتفاجئ ببولداست أبو باتشي إنه بيقف قدامه وبيحمي ابنه وبيرميه بعيد. بولداست ما كانش بيتكلم كتير بس كانوا بيترابوا منه، وأول ما شافوا تردون جري منه. وهنا باتشي أول ما دخل الغابة وساب العش بتاعه وقعت عليه فضلات حيوانات فبقت ريحته كريهة جدا، فهناك شافوا سنجاب صغير قال له باتشي ازيك، مش حابب يكون ليكي اصحاب، وفهمه انه ما كانش مظهره كده او ريحته كده. وهنا السنجاب قال له ابعد دلوقتي لاننا في مطارده، لكن باتشي فضل يجري وراه لحد ما قابل انكلوسور وهي فصيله من الديناصورات اللي بتاكل النباتات. طبعا باتشي كمل ماشي في الغابه لكنه شاف منظر من المناظر الجميله في الغابه وانبهر جدا من المكان. وهناك صديقه الطير فيلويد قال له ان ده مكان من الاماكن اللي هيخرجوا منها البترول في المستقبل فما تقربش منها. فطبعا باتشي لسه هيكلمه لكنه لاحظ حيوانات بيعتدوا على فرد ضعيف ومكانه الهسبر، وهو نوع من الطيور المفترسه اكل للحوم. قال لهم مش جدعانه منكم انكم تتشطروا على حد ضعيف. وطبعا هنا الفار هرب. طيور الهسبر اتضايقوا جدا من باتشي وراحوا علشان يهاجموه، لكن كالعاده الظروف كانت بتساعده، وبولداست باباه جه نقذه واخدوا رجعوا العش وسط اخواته. وطبعا سالوه اللي عمل فيك كده لان ريحته كانت كريهه جدا. وهنا باتشي فضل يحكي لهم على كل اللي شافه، واللي بنلاحظوا ان باتشي رجع من المغامره دي انضج بكتير. وهناك في الغابه بولداست كان بيعلم باتشي ازاي يهاجم وفضل يقول له اهجم وبعدين اخلع الشجره. وهنا باتشي كان بيردد الكلام بس تصرفاته كانت غريبه. وبنلاحظ هنا ان اخوه بيشوفه بيقول لباباه احنا ازاي اتولدنا من ام واحده. باتشي كان قاعد مع فلويد وبيلاحظ اخواته وهم بيتقلبوا في الرمله، لكنه سال صديقه المميز في الرمله، فوقتها اخواته قالوا له تعالى جرب لانه شعور رائع جدا. وهنا بنشوف حيوان الفادون وكان ملقب بالضرس البالغ وهو من فصيله آكلة اللحوم. بعدها باتشي كان ماشي مع فلويد وفلويد كان دايما بيحب يطير فوق ظهره، وهنا فلويد بيقول له انا اسف بحب اروي القصص القديمه فوق ظهرك، لكنهم هنا شافوا ميجور اخوه وباباه بولداست بيتخانقوا مع بعض. فطبعا باتشي فضل يضحك ويقول له يلا يا بابا وريله مين القائد. وطبعا المبارزه هنا كانت طبقا للتقاليد العرفيه. بعدها اخوه باتشي رجع من السفر وكانوا
كانوا بيتبرزوا مع بعض كنوع من الهزار. وهنا باتشي مثل وقال له انا مش جاهز، وده طبعا علشان باتشي كان اضعف حد في اخواته. وطبعا باباهم بيلداستي كان بيقول لعيلته مش قلت لكم انه هيفتكر باتشي ومش ناسيه. باتشي عدت عليه فتره وكان بيعمل تصرفات غريبه لدرجه انه كان حاسس ان الايام الجايه هتبقى حلوه. وهناك عند الغابه قابل هناك جابينير وكان معجب بيها قوي، لكنها قالت له انها مش هتقدر تتكلم معاه طبقا لقوانين الغابه، وطلبت منه انه يقابلها بكره في نفس المكان. وبالفعل راح علشان يقابلها لكنه ما لقاهاش هناك، وابتدى يروح كل يوم بشكل مميت. وهنا باتشي وقع في حب جابينير، وبدا عرف باتشي ان جابينير هجرت مع اهلها في الجزء الشمالي علشان الصيف هل وابتدى الطعام يقل. بس باتشي ابتدى صبره ينفد وراح يتكلم مع بولداست عن الهجره، وطبعا احنا عرفنا انه عايز يروح علشان خاطر جابينير. وفعلا والده امر قطيعه انهم يبداوا هجره، ودي كانت الهجره الاولى بالنسبه لباتشي. فالقطيع وهو ماشي ابتدى يحس بخطر، وده بيعرفوه من الطقس، فامر القطيع انهم يريحوا في مكان امن لحد ما الخطر يزول. وبعدها بدا القطيع يتحرك من المكان، ولكن كان الطقس غدار وحراره الصيف شديده فسببت في حريق رهيب للغابات. وهنا ابتدى بولداست يشم ريحه الخطر، فابتدى ينبه القطيع وابتدوا يجروا. وعائله بولداست وهم بيجروا كان حظهم سيء جدا لانهم قابلوا فصيل من الديناصورات مفترسه، وطبعا كانوا هيكونوا وجبه شهيه ليهم. فبولداست اخد عيلته وفضل يجري بيهم، بس النار اعترضت طريق باتشي، لكن ابوه لحقوا وينقذوا في الوقت المناسب. فبعدها وهم ماشيين تاهت سكولر عن القطيع وما كانتش تعرف انها رايحه للفخ برجلها، فاستعانت ببولداست وندهت عليه علشان ينقذها واستجاب ليها فعلا. ففي التوقيت ده هاجم باتشي واخوه ديناصور من الفصيله الشرسه جدا، الا ان بولداست لحقهم وراح علشان يحمي اولاده. وبالرغم من شجاعه بولداست اللي كل القبيله كانت بتترعب منه، الا انه واجه مصرعه واتقتل من الديناصور الشرس. وطبعا اولاده كانت حاجه صعبه بالنسبه لهم ان ابوهم يموت قدام عينيهم وصد. وبنشوف باتشي واخوه هم خارجين بيدوروا على امه وابوه لانهم مش مصدقين ان ابوهم مات، وده كان تاثير الصدمه. وهنا اليكس كان زعلان على صاحبه وبيقول اتمنى لو اساعده. فباتشي وهو ماشي هو واخوه شافوا حد شبيه لاخوهم ميجور وجريوا عليه، لكنه طلع قائد قطيع ومن نفس فصيلتهم، فقرروا انهم يمشوا في نفس خط سيرهم. وهناك شاف باتشي جابينير وفكرها بنفسه، قال لها انه استناها كتير عند منطقه الشلالات لكنها اختفت من قدامه. وهنا باتشي قال انها بنت صعبه الوصول وانه حابب ده. وقتها اخوه ساله مين دي، قال له باتشي الناس صديقته، لكن سكور قال له انه اول مره اعرف ان ليك اصحاب. وبنشوف باتشي وهو ماشي الطقس اثر على راسه فتسبب في صوت صفير خارج من راسه. فجابينير سالته ان الصوت ده خارج من راسك وانبهرت بيه جدا. واللي شفناه هنا انها كانت هجره سيئه لان الشتاء جت بدري عن ميعادها وابتدت سقوط الامطار، وده طبعا اثر على الحيوانات. وبسبب سوء المناخ الهجره فضلت مطوله مع الحيوانات وبقت ايام والايام بقت اسابيع. وبعض من الحيوانات كان بيفضل رحله شاقه بخطوات تقيله، ومنهم كان بيسافر فوق تضاريس الجبال زي الطيور. وهنا بيكمل اليكس الحكايه لجون في مغامراتهم وبيقول له عن وادي اسمه وادي الموت، وان الوادي ده شغل علماء كتير. واليكس اتكلم مع جون ووصف له في الرحله طيور التيراسور، وكان بيقول له انها طيور رائعه في حياتها. لكن للاسف فجاه هجم ديناصور من فصيله الغرغيسور وهي فصيله اكله للحوم، هجموا على طير التيراسور. وطبعا جون هنا قال لي اليكس انت نحس على الطير ده. وكمل اليكس ليه وفضل يتكلموا عن حيوان الغرغيسور، وفضل يوصف له انه وزنه 2.5 طن وطوله 26 قدم وعنده 70 سنه. مش بس كده، كمان دراعاته صغيره لكنه عنده سرعه في رجله بسرعه اللهب، ونظراته حاده ودماغه كبيره، وانه عنده القدره يقدر ياكل من اللحوم بكميه كبيره. بنشوف فصيله الغرغيسور وهي بتطلع تصطاد وعينها على فصيله البيكرانوس، من الواضح انها تكون وجبه هايله ليها. في الغابه كان اليكس بيتكلم مع باتشي وبيقول له انك لازم تعمل تمارين صباحيه، لكنهم اتفاجئوا بهجوم من الغرغيسور. وهنا باتشي نبه القطيع وفضلوا يجروا. والغرغيسور كان معروف بانه يحط الرعب في قلوب اخصامه ويعمل فوضى في القطيع. مش بس كده، كمان غرغيسور كان ليه طبيعه قذره
انه يفصل الضعاف والاطفال عن القطيع، وابتدى يهاجمهم. فجابنير وقعت في الميه، فاضطر باتشي انه ينزل وراها وينقذها رغم انه ما بيعرفش يعوم، ونزل وراه اخوه كمان. واليكس كان بيراقبهم لكنهم اختفوا عنه بسبب ان الطيار انجرف وشلالات الميه حدفتهم. وهنا اليكس فضل يدور على صديقه مش لاقيه، فبيبص اليكس لقى جثه مرميه على الارض وطلعت لباتشي، بس باتشي طلع بيمثل وبيعمل مقلب في صديقه. واللي اكتشفناه ان الطيار حدف باتشي واخوه وجابنير هناك. وهنا جابنير كانت بتقول لباتشي انها جعانه قوي، وفجاه حسوا بزلزال، لكنها طلعت ديناصورات فصيله ادمنستور، وهي فصيله اكله للعشب. في الاول كان باتشي خايف منهم، لكنه عرف انهم اكلين للعشب، فاقترح على جابنير انهم اكيد رايحين يدوروا على اكل فيروحوا معاهم. وهنا اليكس قال له ده اللي فكرت فيه، ففضلوا ماشيين معاهم. بس جابنير تعبت من المسافه فقررت انها ترتاح، وباتشي قال انا هقعد جنبك لحد ما ترتاحي. للاسف جابنير راحت في النوم والقطيع مشي وسابهم، فاليكس اتدخل وقال لباتشي اننا لازم نصحيها علشان الامواج بتبتدي تعلى والليل هيدخل. وبالفعل باتشي صحاها وقال لها بس يهاجمهم سرطانات طلعت عليهم من البحر. وباتشي وجابنير كانوا قرفانين منهم، وباتشي بيحاول يبعدهم عنه. فوصل في الوقت ده عندهم طيور، في الاول خافوا منهم، واليكس سالهم انتم من انهي فصيله، لكنهم كانوا جايين علشان ياكلوا سرطانات البحر. وبعدها قرر باتشي انه ياخد صحابه ويمشوا، بس اليكس وقتها قال انه حس في باتشي انه بيحلم يبقى قائد حتى لو لشخص واحد. وفضل باتشي ماشي بيهم لكنهم وصلوا غابه مظلمه جدا. وهنا جابنير كانت بتقول له انها غابه فيها سقعه ومتاكده اننا هنلاقي اكل، فقال لها باتشي اننا لو ما لقيناش اكل اكيد هنلاقي خطه بديله. بس للاسف اليكس صدمه وقال له اننا تهنا في الغابه. المهم وهم ماشيين لقوا جسم غريب في الغابه، وكانوا مش شايفينه لان الغابه ضلمه جدا، لكن لما تحققوا من شكله لقوه من صغار الغرغوس وكان نايم. وهنا جابنير قالت له وطي صوتك ويتسحب بالراحه لحد ما بعدوا شويه. فباتشي قال انه لازم يشوف حل علشان يخرجوا من المكان ده. وهم ماشيين في الغابه هجمتهم طيور الكيرو، وهي فصيله من الطيور اكله للحوم والاعشاب. بس باتشي حاربهم بكل شجاعه لدرجه انهم خافوا منه. بعدها مشي باتشي وجابنير ويلاحظوا انوار في السماء، وكان المنظر ملفت وشكله جميل. فضلوا ماشيين ورا المنظر لحد ما لقوا نفسهم عند القطيع، وعرفوا انهم في ارض الوطن. وراحت جابنير طمنت باباها ومامتها انها وصلت، وشفنا سكور اللي تخلى عن اخوه بكل شجاعه ويوصل ارض الوطن. بس هنا قبيله باتشي بتعاتب باتشي وبتقول له انت كنت فين يا فاشل. هنا اتدخل سكور وقال له انت سخيف انك سبتني ومشيت. بس باتشي ما سكتلوش وقال له انت اللي سخيف، انت هربت ولسه كانوا هيتشاجروا مع بعض. بس سكور ما استحملش التلج. وشفنا بقيه القطيع كان مستمتع جدا بانه لقى مكان واستقر فيه. واخيرا السما بعد ما كانت مغطياها الضلمه لفتره كبيره ابتدت الشمس تطلع والجو يتحسن. وخرجت حيوان الفادون من جحرها علشان تشوف ظلها لانها عرفت ان الشتاء انتهى. وابتدت الحيوانات تهاجر تاني للاتجاه الشمالي، واللي كان بيصدر القرار هو ميجور اخو باتشي واللي عمل صوت بطريقه بولداست. وهنا اليكس افتكر وحس انه في من. اما باتشي في موضوع الهجره كان بيتسبب له في انه يفتكر كل الذكريات الاليمه اللي بتوجعه، وبيفتكر كل التفاصيل اللي كانت بتحصل مع باباه ومامته. وهنا قطيع باتشي كان بيسافر عام بعد عام، مره للجنوب ومره للشمال. بس باتشي كان متضايق ان القطيع كان ماشي بالعكس، واليكس بيقول انهم كانوا بيغيروا في الاتجاهات بالمنظر ده علشان نوع من التغيير مش اكتر. وبيحكي كمان ان هو كان بيستمتع في الرحلات دي هو وباتشي علشان كان بيقدر يصطاد حشرات كتير، وكان دايما بيفضل فوق ظهر باتشي بيلازمه في رحلاته. علاقه اليكس وباتشي كانت علاقه صداقه قويه وكان بيحبه جدا، وكان باتشي بيلازمه نفس شعوره. وهنا اليكس بيقول لنا ان باتشي مع كل هجره كان بينضج اكتر واكتر، وان الثقب اللي في راسه بيكبر اكتر. وكان بيقول له مش انا قلت لك ان الثقب ده هيكون ليه في يوم شأن عظيم. وبيحكي ان باتشي ما بقاش طفل صغير زي زمان، وانه خلاص كبر، وان في موسم في قبيله البيكرانوس الذكور بتتنافس على كسب مشاعر الاناث ولفت انتباههم. وهنا اليكس بيقول لي باتشي انت عارف اني بحبك، وعلشان كده لازم اقول لك ان مش جه الوقت اللي لازم تصرح لجابنير بحبك. طبعا بنشوف باتشي وهو
بيتفرج على المنافسة بين الذكور وكان شايف انها تقاليد قديمة او كان بيوصفها بهبل. فطبعا صاحبه اتدخل وراح قال لجابينير اني ما عنديش صلاحية اتدخل في القلوب، بس باتشي بيحبك. وطبعا جابينير اول ما شافت باتشي قالت له انها كانت فاكرة انها مش هتشوفه، فقال لها انه كان عايز يصارحها من زمان. وسألها عن المنافسة قالت له ان ميجور هو اللي المنافس لجميع ذكور القبيلة، فقال لها هو في حد ينافس الضخم ده؟ وقتها ميجور نادى عليه، فجابينير قالت له دورك في المنافسة، بس باتشي قال انه مش هيقدر يشارك لانه لسه واكل. بس هنا اخوه سكور اتدخل وقرر انه يواجه ميجو، وكانت المواجهة الاعظم في التاريخ بين قبيلة البيكرانوس. كانت مواجهة موصوفة وفيها خلط بين رقصة الباليه وغباء المناطحة. وجابينير وقتها قالت لباتشي اني اراهنك ان سكور عمره ما هيتراجع، وهزم سكور ميجور واصبح سكور قائد القتيل الجديد. وان اخوه باتشي كان بيقول له مبروك يا صديقي، بس هنا سكور قال له صديقك مين؟ احترمني، انا دلوقتي قائد القطيع. وطبعا باتشي وضح له انه ما يعرفش القواعد. وبنشوف جابينير وهي ماشيه مع القطيع وجنب القائد، لكن باتشي كان بينادي عليها وقال لها رايحه فين؟ قالت له جابينير اسفه يا باتشي، دي القوانين الغبيه مش هقدر ارد عليه. لكن باتشي وقف سكور وقال له انا عايز تفاصيل عن المنافسه الاخيره لاختيار افضل 3، وانه مستعد من دلوقتي. بس هنا سكور ما ردش عليه ومشي وسابه وقال احنا ما بقيناش اطفال، يلا بينا يا جابينير. وبنشوف القطيع وهو بيتحرك بس المره دي بقياده سكور. وطبعا كل حاجه من دلوقتي هتتغير وهيبقى فيه قواعد وقوانين جديده. اول قاعده كانت بتنص ان القطيع يمشي في خطوط ثابته ورا سكور، والقاعده الثانيه ان عينيهم ما تجيش في سكور، والقاعده الثالثه ان محدش يناقش ويجادل سكور، وانه بيتعمل له يوم في الشهر اسمه يوم التقدير لسكور كان اول كل 3. وان باتشي كان متضايق جدا وكان حاسس ان غروره اتكسر، ازاي اخوه يبقى قائد وازاي ياخد حبيبته منه. في اللحظه دي باتشي حس بالاهانه. وبنشوف القطيع وهو ماشي على بحيره مجمده، وهنا باتشي كان بيقول اتمنى ان جابينير تديني اشاره او تبص لي، انا مش فاكر اني مشيت من الطريق ده قبل كده. فهنا باتشي ابتدى يحس بخطر وقال لجابينير اننا لازم نخرج من هنا، انا مش مصدق اننا ماشيين على بحيره متجمده في الربيع. لكن جابينير ردت عليه وقالت له اننا ما ينفعش نتخطى قوانين القائد او نناشه. بس في لحظه الجليد ساح وكذا حد وقع في الميه. ساعتها باتشي فضل يصرخ باعلى صوت عنده ويقول للقطيع ارجعوا للشط. واول ما رجعوا ابتدى باتشي يفتح لهم ممرات يعدوا منها عن طريق جذوع الشجر، وكده باتشي انقذ القطيع من مصير مميت كانوا هيبقوا فيه. اما سكورفي كان كل همه ان باتشي اخذ القطيع بتاعه ومش مهم عنده سلامه قطيعه. فطبعا اتوعد سكور لاخوه انه مش هيسيبه. وفي يوم الشمس ابتدت وكان باتشي ماشي هو وجابينير قابله سكور وفضل يستفزه، بس جابينير قالت له ما تردش عليه وتجاهله، ده طعم وهو عايز يصطادك بيه. ونجح سكور انه يستفز اخوه. فهنا باتشي قال له انت عايز ايه؟ فرد عليه سكور وقال له انت اخدت مني قطيع وحبيبتي وجه الوقت اللي تدفع فيه الثمن، انت اتخطيتي الحدود. فقال له باتشي انت اللي اتخطيتي الحدود في الوقت اللي كنت هتضيع القطيع كله، انت ممكن تاخد القطيع بس جابينير لا. وحصلت بينهم مشاجره عنيفه جدا والقطيع كله فضل يتفرج. سكور فضل يقول له استسلم، لكن باتشي رفض لحد ما انتهت المشاجره بخساره باتشي والشجره وقعت عليه. واخوه قال له انت بره القطيع. وقتها جابينير فكرت تساعده لكن سكور اخدها ومنعها. فضل باتشي واقع مستسلم واليكس مش عارف يساعده وكان بيقول انا كنت غبي لما فكرت اهزم القائد واخد جابينير. وانهجمت مجموعه من الطيور اسمها الزبالين بيتغدوا على اللحوم. فطبعا اليكس ابتدى يحفز باتشي ويقول له ما تبقاش غدوه الحيوانات زي دي، على الاقل لو هتموت موت علشان المبادئ اللي بولداس تعلمها لك، موت بالشرف. وهنا باتشي اتحفز ورجعت له الاراده من اول وجديد، وقام مره واحده هاجم الطيور وخلاهم يمشوا. وفضل ماشي باتشي في الغابه بكل شجاعه وكان عنده امل واحد بس انه يرجع ويرجع جابينير تاني. واول ما وصل القطيع سال عليها لحد ما لقاها جابينير، واول ما شافته قالت له انها مش مصدقه ان هي شافته تاني. وفي لحظه هجم عليهم فصيله الغرغوس واللي اتصدر ليهم كان سكور. وقتها باتشي وقف عاجز ومش عارف يعمل ايه. بس هنا سكور قال له ان انا كده كده ميت فانت لازم تمشي وتحمي القطيع. فافتكر باتشي كلام اليكس صديقه ان كنت عايز تموت موت من اجل الشيء اللي والدك مات علشانه. افتكر باتشي باباه لما ضحى علشانهم ومات. وفي لحظه ابتدى يتشجع وجمع القطيع وانهم يتكاتفوا ايد واحده وهجموا على فصيله الغرغوس. وانتقم باتشي ويكسر ضروس الغرغوس انتقاما لابوه واخوه. ورغم ان المعركه كانت شرسه الا ان باتشي كان قزم في قلب شجاع. فلما رجع
أليكس بيقول لي باتشي إيه اللي حصل؟ قال له رضينا الدين بس مش أكتر. أما سكور فقال لي باتشي أنا مش مصدق إنك أخيرا عملتها، وإني ما كنتش متخيل إنك تعمل معايا كده بعد كل اللي عملته معاك. وأصبح باتشي القاضي الحقيقي للقضية بدون مناقشة، واتكلم مع جابنير وقال لها إنه آن الأوان إننا نتكلم عن مستقبلنا، مستقبل باتشي وجابنير. وبنشوف باتشي وجابنير مع أول مولود ليهم، وأليكس صاحبه اقترح إنهم يسموه أليكس. وفضلت قصة باتشي مذكورة في التاريخ. وبعد ما انتهى جون من مغامرته رجع لعمه زاك وأخته وبيوروا له عن جسم اكتشفوه، وكانت أسنان ديناصور. وهنا أخته طلبت منه الضرس اللي معاه علشان يكمل بقية الأسنان. وشفنا أليكس وهو بيودع جون وبيقول له هستناك في متحفي علشان تسمع قصتي. ونبتدي أحداث فيلمنا ورحلتنا في عالم الكرتون. ما تنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس، وإلى اللقاء في فيلم جديد.